حكينا عنه كان البروتيوجلايكنز والجلايكوبروتينز، وعرفنا ايش الفرق بيناتهم. نيجي هلا على طبيعة أهمية إنه أنا يكون عندي شجر على البروتين أو على الليبيد. في a lot of significant functions لوجود الشجر أو purposes لوجود الشجر على المولكيول. واحد منهم البروتين فولدنج. شو يعني؟ فولدنج ايش يعني؟ يعني إنه بطوي. فلما تطوي الأواعي الملابس أنت ايش عمالك تعمل؟ بتعمل فولدنج للكلوز تبعنا. فلما نحكي بروتين فولدنج، البروتين لما يصير له سينثيسيس بيكون شريط مكون من امينو اسيدز، وبعدين بصير البروتين بيبدا ينطوى علشان ياخذ الاستراكشر تبعه اللي راح يعطي له الفانكشن تبعه النهائي. البروتين فولدنج، طريقه الفولدنج تبع البروتين، الاستراكشر تبع البروتين النهائي تعتمد بالاساس على كثير اشياء، من ضمنها ممكن ياثر عليه الشجر مولكيولز اللي موجوده على هذا البروتين. ايوه. شغله ثانيه البروتين تارجتنج، بمعنى البروتين لما يصير له سنتسس، حتدرسوها ان شاء الله بالسيل بيولوجي، لما يصير له سنتسس بتقوم السيل بالاكتوبلازميك ريتيكولم والجولجي بحطوا عليه شجر مولكيولز. بناء على نوع الشجرز اللي انحطت على البروتين هذا بروح على اللايسوزوم او بروح على السيل ميمبرين او بيطلع برا السيل. فالليبل هذا زي الملابس مثلا، الملابس بالمصنع بقوم بحطوا ليبل، معناته انه هذا بده يروح على الميدل ايست، بحطوا شيء انه لا هذا بده يروح على ساوث ايست ايجا، ايش ما كان. السيارات نفس الشيء بحطوا عليها ليبل، هذه بدها تروح على هاي المنطقه، هاي بدها تروح لهذه المنطقه. اوكي. فهذا البروتين targeting. Prolonging the half-life of the protein. أي بروتين له half-life تبعه. البروتين السيل بتعمل سينثيسيس لهذا البروتين، بعد فترة بتعمل له degradation وبتصنع بروتين جديد. هلا في عندي بروتين معين موجود في البلازما تبعنا. الهالف-لايف تبعه 19 days وهو glycosylated. glycosylated يعني عليه شجر. unglycosylated معناته انه ما عليه شجر. فالجلايكوسيليتد بروتين الهاف لايف تبعه 19 days. نشيل الشجر مولكيولز اللي عليه خليه unglycosylated، الهاف لايف تبعته صارت ساعة ونص. فالهاف لايف تبع البروتين لحظة قد ايه بتتأثر بس لمجرد وجود الشجر مولكيولز على البروتين. كمان سيل كوميونيكيشن. بالنيبرهود تبع الخليه تبع الانسجه عندنا ديفرنت سيلز عليها البروتينز عليهم شجر مولكيولز. فاللي بصير انه السيلز ممكن يصير بيناتهم انتر اكشن وبالتالي كوميونيكيشن عن طريق الجلايكوبروتينز اللي على السيل ميمبرين او البلازما ميمبرين. وعندي كمان شغله مش مكتوبه اللي هي السيل ريكوجنيشن. فالخلايا الاميون سيلز تبعتنا بتيجي بتسبح بتتعرف على سيلز وعلى انواعها عن طريق الشجر مولكيولز. فهذا زي المارك اللي بيعلم هذه الخليه ايش هي وايش هي وظيفتها. اخر شغله هي السيجنالينج، بمعنى انه الليجند اللي هو مثلا زي الهرمون، الليجند هو زي الشيء اللي بيربط على الريسبتور، جروث هرمون فور اكزامبل او سايتوكاين او ايش ما كان، لما يربطوا على الريسبتور بيستعينوا بالشجر مولكيولز اللي موجوده على هذا البروتين. فإلها different functions. نحكي على اكزامبل واحد على اهميه الشجر مولكيولز. في البلاد تايبنج نعرف احنا عندنا 4 جروبس اللي هم الاي والبي والاي بي والاو. طب شو اللي بيحدد الجروبس هذه؟ اللي بحددها هو الشجر مولكيول او تو شجر مولكيول. اللي بيحدده هو الستراكشر بشكل عام هو glycolipid. So it's a lipid molecule رح نحكي عنه في المحاضرات الجايه اللي هو sphingolipid وعليه سلسله من المونوساكرايدز او خلينا نحكي الشجر ريزيدوز. اوكي؟ فهذا مثلا جلوكوز، جلاكتوز، ان اسيتيل جلاكتوز، امين جلاكتوز وبعدين شجر اسمه فيوكوز. هذا الشخص اللي عنده هاي السلسله
هو بنحكي انه هو عنده الاو بلاد تايب. اوكي؟ طب اللي عندهم A بكون عندهم additional residue اللي هو N-acetyl galactose amine. واللي عندهم B blood type عندهم galactose زيادة. واللي عندهم A و B عندهم هذا على السل وعندهم الثاني هذا على السل. عشان هيك الشخص اللي البلد تايب تبعه O ممكن يعطي الكل، صح؟ ليش؟ لأنه الكل عنده نفس السلسلة هاي. So it is recognized by everyone. والشخص اللي A B ممكن ياخذ من مين ما كان. ليش؟ لأنه عنده هذا وعنده هذا، فلو أخذ من ال O it's okay، لو أخذ من ال A it's okay، لو أخذ من ال B it's fine. ماشي؟ لكن الشخص ال O ما بيقدر ياخذ من ال A ولا ال B لأنه في هذا الريزيدو هذا it is considered as foreign، لأنه مش متعرف عليه، الجسم مش متعرف على وجود الأسيتيل جلاكتوز أمين أو الجلاكتوز تيرمينال، آخر شيء بالنسبة للسلسلة الموجودة على الجلايكوليبيد. واضح؟ نيجي على السياليك أسيد، آخر شيء. سياليك أسيد another name اللي هو N-acetyl neuraminate. طيب الاسم نيورا على طول بخطر على بالك ايش؟ النيرفس سيستم، neurons. فهذا موجود it's abundant in the nervous system. كيف؟ عشان هيك اعطوا له هذا الاسم. البريكرسر هو امينو شوجر اسمه نيورامينيك اسيد. ماشي؟ هذا الاستراكشر تبعه، لاحظوا انه على كربون 6 عندي انا الامينو جروب رايت. هذا السياريك اسيد it's terminal بالجلايكوليبيدز والجلايكوبروتينز. terminal يعني ايش؟ يعني زي ما حكينا هون كيف انا عندي الجلوكوز مثلا اخر واحد هون بالسلسله terminal، فدائما بتشوف الان اسيتيل نيورامينيك اسيد او السياريك اسيد terminal بالنسبه للسلسله تبعت الشجر موجود. عشان هيك هو عامل زي ايش؟ عامل زي بطل امينه، انه عندنا الامينه سكر خلص ما في شيء بنضاف عليها بعد. Okay, so it is terminal. Again, notice that it is negatively charged as well. أي سؤال؟ ندخل في الليبيدز. الليبيدز they are heterogeneous، بيختلفوا عن بعض. لو جينا حكينا مثلا كاربوهيدرات وحكينا جلايكوجين، هو ايش هو؟ It's homogeneous. It's just glucose residues مربوطة مع بعض. That's it. نيجي على البروتين برضه homogeneous. ليش؟ لأنه الأمينو أسيدز لهم نفس الستراكشر، بيختلفوا بشغلة واحدة بس. والبروتين عباره عن امينو اسيد امينو اسيد امينو اسيد امينو اسيد مربوطين مع بعض. So they're in a way homogeneous. نطلع على النوكليك اسيدز اللي هم الدي ان اي والار ان اي، مصنعين من ايش؟ نوكليوتايدز، نوكليوتايد سلسله من النوكليوتايدز، ونطلع على الاستراكشر تبع النوكليوتايدز راح تشوفوا انه they are almost the same مع اختلافات بسيطه. لكن اذا شفنا الليبيدز they are heterogeneous in terms of structure. ما في علاقة بيناتهم بالنسبة للستركشر، لكن they have one common property اللي هي إنه هم hydrophobic، اللي هي إنه هم fat soluble، اللي هي إنه هم water insoluble. That's basically what it means. هذول هم الليبيدز. They are amphipathic in nature. هلا نحكي إيش يعني amphipathic. They are insoluble and they are widely distributed. راح نتكلم على كثير ليبيدز خلال الثلاث محاضرات اللي جاي اللي هم بيسكلي هذول، ما راح نحكي على كل شيء بس راح نتكلم عن ايش هم الفاتس، ايش هم الواكسز، ايش هم الفوسفوليبيدز، جلايكوليبيدز، سفينوليبيدز، هنتكلم عن الفاتي اسيدز، هنتكلم عن الالكول يمكن لا، والتربينز لا. طب ايش الفانكشن تبع الليبيدز؟
Well, there are storage lipids. كيف حكينا على storage carbohydrates؟ إنه الجلايكوجين والستارch they are storage sugars. بمعنى إيش؟ They are used for the purpose of generating energy. ماشي؟ فالستورج lipids عندنا بأجسامنا بنخزن إحنا الليبيدز على أساس إنه إمتى إحنا بحاجة لإنرجي يجي الجسم يطلع الليبيدز ويستخدمها بالميتابوليزم أو generating ATP. بالنسبة للستراكشرال lipids there are structural lipids بمعنى الليبيدز اللي بيعملوا لي الستراكشرز مثل البلازما ممبرين. راح نحكي عن البلازما ممبرين إن شاء الله. وعندنا lipids they can also be signaling molecules داخل السيل. ممكن هذا الليبيد مولكيول يربط مع بروتينز معينة يبعث سيجنال لبروتين ثالث ورابع وخامس وبعدين يصير عندي الفانكشن تبع السيل. ممكن يكونوا كوفاكتورز بالانزيماتيك رياكشنز، ممكن يكونوا بيجمنتس بيعطوني الكلر تبع different structures بالبلانتس مثلا بالهيومن ممكن. So they are a major source of energy. They produce double the amount of energy than compared to carbohydrates per gram. For 1 gram of sugar can produce 4 kilocalories. 1 gram of fat can produce 9 kilocalories. فمن ناحية the production of energy, lipids produce much more energy than carbohydrates. And we can store them at an unlimited amount. يعني كل ما انت اكلت فات وجسمك ما راح يحكي خلاص that's enough. No. على طول بخزنه. في حين ان الكربوهيدرات لا، في عندي انا limited amount that our body can store. لو في excess بياخذوا الجسم بس بيحولوا ل lipids. والlipids are stored. What else? They are stored in components حكيت عنهم precursors, hormones and vitamins حكيت عنهم and they are shock absorbers and thermal insulators. فمثلا لو اجى واحد ضربك صندوق ما بتحس كثير. ليش؟ لانه في فات عم بيحمي جسمك. الانترنال organs تبعتنا they are surrounded by fat. They are protected by a fatty sheet. فهذه هي أهمية الليبيدز. نيجي على البيسك structure of a lipid molecule, a common lipid molecule اللي هو الفاتي acids. Fatty acids are aliphatic monocarboxylic. Aliphatic شيء يعني chain. ماشي؟ فلما يكون عندنا chain of carbons هذا معناه الاليفات. Monocarboxylic there is only one carboxylic. هذه الفورمولا. This is how it looks like. So basically it's a chain of carbons. Carbon. هذه by the way بسموها the backbone of the molecule. العمود الثقلي تبع المولكيول زي جسمك انت. الباكبون تبعك. فهذا الباكبون وبطلع منه البرانشز من الباكبون. فعندنا سلسلة من الكربونز. Physiologically, the number of carbons اللي موجودة عندنا بالفاتي acids there's a wide range من 12 ل 24. Physiologically اللي مخزنة عندنا بأجسامنا. Predominantly 16 and 18 carbons هي اللي موجودة عندنا بأجسامنا. 16 and 18 هم اللي موجودة عندنا. There is a degree of unsaturation بمعنى number of double bonds. فلو ما في أي double bond نحكي إنه this molecule is fully saturated. لو في double bond نحكي إنه it is unsaturated. ماشي؟ آخر شيء اللي هي they are amphipathic. بمعنى إيش؟ كلمة أمفي حكيت عنها قبل هيك اللي هي أمفو أو أمفي كلمة جريك بتعني dual D-U-A-L أو تعني both. So لما نحكي عن المية is amphoteric. بتعني إيش؟ It is both acid and base. طيب إذا حكيت amphipathic يعني بأنه هذا المولكيول I can draw a line, a hypothetical line, and I can say this part of the molecule is hydrophobic, this part of the molecule is hydrophilic. فإذا طلعنا على الفاتي acid
ممكن we can draw a line right here and say this part of the molecule is hydrophilic and this part of the molecule is hydrophobic, so it is antipathic. طيب هلا انا بعرف ان الوقت ضيق عشان رمضان واحنا نلتزم باخلاق رمضان وصبر رمضان، لكن بعد العيد ان شاء الله وفي محاضرتين بعد العيد باذن الله رح نعطيكم اياهم الدكتوره ديانا بدر عني لانه مسافر على الموضوع. بعد العيد ان شاء الله الدخول هذا اللي هو العشوائي المتاخر مرفوض. الباب بتسكر ما حدا بدخل. انتهى. اوكي؟ براعي انه عندكم محاضرات في مكان ثاني، لكن at a certain point enough is enough. لما ابدا المحاضره وحضرتك جنابك واقف برا بتدردش مع اصحابك وبتبوس فيهم لانك اشتقت لهم ما شفتهمش لك يومين ثلاث، مرفوض. بدك اهلا وسهلا بوسهم زي ما بدك خلال البريك تبعك، لكن عبال المحاضره وانا عمالي بعطي المحاضره خليك برا بوس قد ما بدك برا، انا عارف كيف. اوكي؟ اتفقنا ان شاء الله. نيجي على التايبس اوف فاتي اسيدز على الساتوريشن. فانا عندي saturated fatty acids nodal one والunsaturated fatty acids بيعتمد how many double bonds do they have. لو في one double bond بنحكي انه هذا mono unsaturated fatty acid. لو عنده اكثر من one double bond عنده two or more بنحكي انه it is a poly unsaturated fatty acid. examples الثلاثه اللي موجودين عندكم هون. هاي الاسماء بدكم تعرفوها. هاي الستيريك اسيد اللي موجود هون fully saturated fatty acid 18 carbon fatty acid. This is oleic acid اللي بالنص. oleic acid من الاسم oleic oil olive oil هذا اللي موجود بالolive oil. It is a mono unsaturated fatty acid. ثالث واحد poly unsaturated fatty acid فيه double bond two double bonds. It is known as linoleic fatty acid. اوكي. اي سؤال؟ تفضل. ممكن يكون برانش؟ نو. الفاتي اسيد ما بيكون برانش. لكن ممكن derivatives منهم يعني نعمل اشياء من الفاتي اسيد بطلوا فاتي اسيد لكن they can be branched بس بطلوا فاتي اسيد. بما انه احنا بنحكي على دبل بوند احنا كمان بنحكي على orientation او configuration للدبل بوند اللي ممكن تكون سيس او ممكن تكون ترانس. بمعنى ايش؟ اذا اخذنا احنا structure زي هذا هيك موجود هون simple structure not realistic. إذا كان cis معناته الهيدروجينز اللي موجودة على الدبل بوند they are oriented in the same direction. So both of them are oriented upward for example in the same direction. فبنحكي إنه هذا cis double bond. إذا بنحكي على trans double bond معناته إنه رايحين باتجاهين مختلفين. فبنطلع على الهيدروجينز طالعة لفوق وهذه نازلة لتحت. around the same double bond. ماشي؟ لكن realistically إذا طلعنا على الستركشر تبع الفاتي acid that's what it looks like. And this has very important physiological and pathological implications. الاثنين اللي هو ايش؟ هذا عندي saturated fatty acid. There is no double bond whatsoever. هيك شكله. هاي لما يكون عندي trans double bond. ليش trans؟ البوند نازله طالعه نازله طالعه نازله طالعه سواء كانت دبل بوند او سنجل بوند. فبنحكي انه هذول ترانس they go in opposite directions بالنسبه للدبل بوند. طب اذا كانت سيس نورس down up down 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 فبنحكي انها سيس دبل بوند. هذه الستراكشر is really important رح نتكلم عليه المره الجايه ان شاء الله. هاي يعني لغويا بالانجليزي مثلا بنحكي انه هذه فيها كينك KINK بمعنى طعجه انحناء. فمثلا هذه ستريت اوكي
لو كانت هيك ملفوفه بنحكي انه هذه كنكي. فالشخص اللي شعره بنحكي انه هذا شعره كنكي، بمعنى شعره مزعج، اوكي، ملفوف. طيب الفيزيكال بروبرتيز اوف fatty acids. شو أهمية the length of the fat, the number of carbons, the length of the fatty acid. شو أهمية الدبل بوند على الفيزيكال properties of the fatty acid. لما نتكلم على physical property احنا نتكلم على melting point، نتكلم على evaporation، boiling، نتكلم على boiling point، نتكلم على physical properties للفاتي اسيد. طب شو أهمية length of the carbons؟ شو أهمية الدبل بوند؟ لاحظوا هاي melting point، الواي اكسس هو melting point، هذه number of carbons. لاحظوا إن كل ما زاد عدد الكربونز شو عمله بزيد معها؟ الميلتنج بوينت. السمنة solid، اوكي، وبدك عشان تدوبها بدك درجة حرارة، عشان تخليها ليكويد بدك درجة حرارة عالية. ماشي، ليش؟ لأنه الكومبوزيشن تبعها mainly هي fatty acids طويلة فيها a lot of carbons أو long carbon أو long chain fatty acids. اوكي؟ هذا بالنسبة للميلتنج بوينت، بالنسبة للإفكت of number of carbons على الفيزيكال بروبرتي، على الميلتنج بوينت. طب with double bond، this is an 18 carbon fatty acid, stearic acid. الميلتنج بوينت تبعته قديش؟ 70 degrees. Again سمنة، السمنة درجة حرارة عالية بتصير ليكويد، melting point. حط 1 double bond، شو صار اسمه؟ ايش هو؟ اوليك اسيد. بالضبط. الاوليف اويل قد ايه صار الميلتنج بوينت؟ تقريبا 15. تقريبا 15. بمعنى ايش؟ يعني ريالستيكلي لو عندك زيت زيتون حطيته على الكاونتر بالمطبخ يكون ليكويد، حطه بالثلاجه شو بيصير فيه؟ صالد. طب حطيته على الكاونتر بالمطبخ صيف وشتاء، شتاء شو بيصير فيه؟ رح يتجمد كمان ويصير صالد. سيم ثينج، انه شوف تاثير الدبل بوند قديش الميلتنج بوينت، واو التاثير تبعها قللت من الميلتنج بوينت. ليش؟ لانه بطل ستيبل. لما يكون ساتوريتد بكون المولكيول بده هاير انرجي علشان يصير unstable، يصير liquid like. لانه اذا كان صارم معناته انه هو stable، more stable. ليه؟ لانه في interaction كثير بين الكاربونز، بين الوزن interactions. ممكن احنا نيجي نقسم الفاتي acids الى different groups according to the length of the carbons. فعندي مثلا short chain fatty acids او medium chain fatty acids او long chain fatty acids. The short chain fatty acids they are liquid in nature. هدول ممكن هدول solid وهدول solid. هدول water soluble. هدول water soluble، هدول water insoluble. هدول volatile، non-volatile، non-volatile. طب examples. By the way, acetic acid اللي هو vinegar is a type of a fatty acid. لأن إيش الستركشر تبعه؟ سلسلة مكونة من 2 carbons and it is monocarboxylic. هي carboxylic group. So it is in a way a fatty acid. طبعا it is liquid in nature. Example على short chain fatty acid butyric acid اللي هو موجود في البتر. كيف عشان يسموه butyric acid لأنه موجود في البتر. طب medium chain fatty acids examples caprylic وcapric fatty acids. capri، كلمة capri تعني goat. فلأنه هذول الميديم chain fatty acids موجودة كثير في goat milk فسموهم caprylic وcapric. وهذول كثير مهمين للناس اللي عندهم مشكلة في الميتابوليزم of long chain fatty acids. فودي الجسم بحكي لك ايش؟ النيوتريشنست بحكي لك ايش؟ خلي اكلك mainly انسى اللونج تشين فاتي اسيدز، خلي اكلك mainly بيعتمد على الميديوم تشين فاتي اسيدز عشان جسمك يقدر انه يعمل ميتابوليزم للفاتي اسيدز ويستفيد منهم. اللونج تشين فاتي اسيدز اكزامبل بالميتيك اللي هو زيت النخيل. اوكي؟
الستيريك اسيد موجود في النتمج. النتمج هي يا الله انسى جوز الطيب. اوكي، بهارات اللي بتسكر اذا حطيت منه كثير. فجوز الطيب مليان، هو كلمه الستيريك اسيد يعني نتمج، الاسم العلمي كانه الاسم العلمي للنتمج. منيح؟ اي سؤال؟ طيب overview. Greek numbers 1, mono, 2, di, 3, tri, tetra, 4, etc. هذه مش النظر. هذول مهمين لما نيجي بدنا نتكلم عن naming of fatty acids. Naming is easy. بناخذ احنا الالكين، فلو عندي 18 كربون الكين بنسميه it is octadecane. octa 8 ديكا 10 octadecane او اوكتاديكا يعني 18. الكين اوكتاديكين. ماشي؟ طيب اذا انا حولته حطيت كربوكسيل جروب او حولته لفاتي اسيد صار اوكتاديكانويك اسيد. صحيح؟ اورجانيك كيمستري. لو عندي 1 دبل 1 بحكي صار الكين فصار اوكتاديكي نويك اسيد. حولنا ال A الى E. E موجود عندنا. طب لو 2 دبل بونز اوكتاديكا داي E. عندي اثنتين E. اوكي 2 دبل بونز. لو 3 دبل بونز اوكتاديكا تراي E. اوكي 3 دبل بونز. بيجي واحد بيحكي يا الله شو طويلة الحكاية هاي التسمية. أنا بدي شيء أسهل. فبحكي لك you know what؟ استخدم رموز 18 colon 0 تعني 18 carbon fatty acid with 0 double bonds أو 18 colon 2 تعني إنه 18 carbon fatty acid with 2 double bonds. سهلة. بيجي واحد بنط بحكي لك بس لحظة شوي هاي الدبل بونز وين موجود؟ بدك تحدد لي هذول وين موجودين. بحكي له اوكي بستخدم كمان رموز فبحكي له 18 كومن 2 دلتا مع السوبر سكريبت. السوبر سكريبت بتبين لي الان اللي بتبين لي وين هي الدبل بوند موجوده. فاذا حكيت دلتا 9 معناته الدبل بوند موجوده على كربون 9 و10. 12 او 2 معناته موجوده على كربون 2 and 3 and so on. لو اكثر من دبل بوند فبحكي والله موجوده على مثلا دلتا 6.9 فاصلة 12 فاصلة موجوده على اكثر من موجوده بين 6 و7 و9 و10 و12 و13 and so on. هذا بالنسبه للتسميه. هاي اكزامبلز. هذا البالموتيليك اسيد في عندنا 16 كون 1 دلتا 9 فاحنا بنبدا النمبرينج من الكاربوكسيل جروب باي ذا واي. فهي رقم 1 2 3 4 5 6 اتسترا لحد ما نوصل على 9. اوليك اسيد 18 كون 1 دلتا 9 او دلتا 9 12 لانه عندي 2 دبل بونز موجودين هون اللي هو اللينوليك وعندنا اللينك هذا برضه مهم انكم تعرفوا. هاي طريقة ثانية. تيبل ثاني. هذول ضروري انكم تعرفوهم. هذول هم الفاتي اسيدز ضروري انكم تعرفوهم in terms of number of carbons, number of double bonds, the common name, the systematic name. إذا بتعرفوا systematic name you can know what the structure is. Okay? هلا أي سؤال؟ هلا لاحظوا إنه في fatty acids بينهم شيء common. جروب من هالفاتي acids فيهم أشياء شيء common اللي هي location of the double bond وال properties والderivatization يعني وحدة بتيجي من الثانية. فجاب عملوا another naming system. رحتوا أكيد على الصيدلية شفتوا الشلف اللي فيه السبلمنتس الفيتامينز وأكيد شفتوا علبة مكتوب عليها أوميجا 3 صح؟
وسمعتوا التلفزيون والجرايد بيحكوا لكم omega 3 is good for you, omega 3 is good for you, and it is good for you. كويس للميموري. طيب وشفتوا مكتوب عليهم اوميجا 3 6 و9. شو هم هدول؟ هدول فاتي اسيدز بس الترقيم تبعهم مختلف. احنا هنا بدينا بكاربون نمبر 1 اللي هي الكربوكسيل جروب لانه هي البريدوميننت. ماشي؟ هون بحكي لك لا احنا بدنا نبدا من اخر وحده. اخر وحده اللي هي الميثيل جروب سموها الاوميجا كاربون. ليش؟ لانه بالجريك الفابت مش عندنا الفا بيتا جاما دلتا، هذه الجريك الفابت زي ابجد هوس زي العربي تقريبا نفس الترتيب الاحرف. بالجريك الفابت اخر حرف بالجريك الفابت هي الاوميجا. ماشي؟ اخر حرف هي الاوميجا. فحكى لك والله انا عندي سلسله من الكربونات. ببدا نمبر 1 بالكربوكسيل جروب واخر واحده هي الميثيل جروب. فهذه الميثيل جروب لانها اخر واحده بالسلسله فسموها this is the omega carbon. زيها زي الجريك الفابت. فحكى لك اوكي انا بدي اسميهم هلا على حسب وين الدبل بوند موجوده relative to the omega carbon. مش من الكربوكسيل جروب انه نبدا نحكي دلتا 9 فور اكزامبل. لا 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 بدنا نبدا من الاوميجا جروب اوميجا كاربون. فمثلا انا عندي هالفاتي اسيد موجود عندي. هاي الكربوكسيل جروب this is carbon number 1 2 3 4 5 6 هذا اخر وحده. هذه هي الاوميجا كاربون. فهذا الفاتي اسيد فيه دبل بوند. الدبل بوند موجوده على كاربون نمبر 3 relative to this to the omega carbon. هذه 1 2 3. فبنحكي انه this is an omega 3 fatty acid. كويس؟ واضح؟ طيب. This is an example right here. This is an omega 3 fatty acid. هاي كاربون نمبر 1 اللي هي الالفا كاربون. اخر وحده هي الاوميجا كاربون. الدبل بوند وين موجوده؟ 1 2 3. فهذا اوميجا 3 فاتي اسيد وهذا بس الاوميجا 3 فاتي اسيد. بس لاحظوا انه في فرق بين الاثنين. انه هذا فيه 2 more double bonds. هذا فيه 1 double bond واثنين اوميجا 3 اثنين اوميجا 3. فهذا النيمينج سيستم is not detailed enough انه يحكي لك انه هذا المولكيول فيه اكثر من double bond. بحكي لك وين هاي الدبل بوند موجوده relative to the methyl group to the omega carbon. فالاثنين اوميجا 3. فالاوميجا 3 فاتي اسيدز مجموعه مش اوميجا 3 فاتي اسيد واحد، لا هي مجموعه. هذا اللي موجود عندنا هون اللي فوق هو الاوميجا 6 فاتي اسيد لانه الدبل بوند موجود على كربون نمبر 6 بالمقارنه عن اوميجا 1 2 3 4 5 6. اوكي؟ فهذا هو النيمينج سيستم تبع الاوميجا. هلا هذه انواع من الاوميجا فاتي اسيدز. الاوليك اسيد لاحظوا انه ايش؟ اوميجا 9. فبيبيعوكم علبه 15 ليره فيها تخيلوا زيت زيتون اوميجا 9 وفيها اوميجا 3 اويل. شو هو الاوميجا 3؟ من وين بيجيبوه؟ مش بتلاقوا العلبه مكتوب عليه كمان سالمون اويل زيت السلمون. فسمك اذا بتاكل تونه، اذا بتاكل سردين، اذا بتاكل لوز جوز مليان، مش الجوز لما تمسكه اويلي مليان اوميجا 3. خذ لك 10 حبات كل يوم اخذت كفايتك من الاوميجا 3. and omega 3 is very useful for you. فبدل ما تشتري علبه 15 ليره جيب لك علبه طن حط عليها زيت زيتون اخذت اليوسفول فاتي اسيدز الاوميجا 3 والاوميجا 9. الاوميجا 6 شويه بعد عنه نحكي عنه بكره ليش. طيب فعندنا الاوليك اسيد لينوليك اسيد اوميجا 6 لينيك فاتي اسيد از اوميجا 3 هذا اوميجا 6
هذا اوميجا 3 اوميجا 3. الاسماء ضروري تعرفوها لهدول الاربعه. هدول I'm fine with the abbreviation اللي هو EPA و DHA. فاذا مسكتوا علبه الاوميجا 3 من الصيدليه وطلعوا على الكومبوننتس حيكون ايش مكتوب عليهم؟ اوميجا 3 فاتي اسيدز، وبعدين بالتحديد EPA و DHA. قديش هي الكومبوزيشن اوف ذا تابلت. ماشي؟ نعم. دكتور كل الاوميجا 3 فاتي اسيدز مفيده للاثنين ولا بس لواحد؟ بالمعظم كلها مفيده. يس كلها مفيده، لانه هي اللي بتعمل لي مفيده، لانه تدخل بالاستراكشر تبع البلازما ميمبرينز تبعت النيرف سيلز. اوكي؟ وراح نتكلم بكره ان شاء الله على الاستراكشر، لانه هذه الكينك اللي موجوده لانها سيست دبل بوند. نحكي على اهميه هاي الكينك بالنسبه للاستراكشر تبع البلازما ميمبرين، انه بشكل عام بيخليه فلويدك. اوكي؟ في حين انه لو كان عندي انا ساتوريتد فاتي اسيد، الشخص اللي بياكل سمنه كثير شو بصير عنده؟ هارت اتاك. مش هيك؟ ليه؟ لانها بتتراكم بالفيسلز، blood vessels. So they're not really that good. طيب من الفاتي acids we can synthesize other molecules that are really important. Collectively بنسميهم eicosanoids. Eicosanoids. Is a general naming. eco ايش يعني؟ 20. فاحنا عمالنا بنحكي على 20 carbon fatty acids. الايكوسانويدز. اهم ايكوسانويد موجود باجسامنا اراكيدونيك اسيد. شوفوا الاستراكشر. اول شيء عنده 20 كاربونز، هاي وحده فهو ايكوسانويد. نمبر 2 في عنده 4 دبل بونز. من الاراكيدونيك اسيد we can synthesize other molecule اللي هم البروستاجلاندينز، diacylglycerol, leukotrienes, thromboxanes, prostacyclins. كل هذول خلينا نركز على 4 منهم اللي هم leukotrienes, thromboxanes, prostaglandins, prostacyclins. هذول الأربعة collectively they are known as eicosanoids. كلهم جايين they are derived from arachidonic acid. هذول المولكيولز الايكوسانويدز they are importantly انه they are signaling molecules. فبيبعثوا signals للسيلز، وبالتالي هاي السيجنال بتاثر على الفانكشن تبعت السيل. فمثلا البروستاجلاندينز in general في عندنا انواع من البروستاجلاندينز. اول شيء ليش سموهم بروستاجلاندينز؟ من الاسم. اول ما اكتشفوها وين اكتشفوها؟ وين؟ في البروستات جلاندز، فسموهم بروستاجلاندينز. هذول البروستاجلاندينز بعدين لقوهم انه they can be synthesized by other cells. They inhibit platelet aggregation, so they are involved in blood clotting. ماشي؟ هاي الستركتشرز اللي مش ضروري تعرفوها باي ذا واي. لوكوتراينز لما اكتشفوها باللوكوسايتس، خلايا لوكوسايتس اللي هي نوع من انواع الاميون سيلز، وفيهم الستركتشر تبعهم فيه 3 دبل بونز فسموهم لوكوسايت تراي لانه 3 دبل بونز. بعدين لقوا انه في انواع كمان. What they do is they constrict smooth muscles. smooth muscles بصيروا أتقل. So they are involved in asthma. فالناس اللي عندهم الأزمة أتاك، بصير عندهم أزمة أتاك. شو هي الأزمة أتاك؟ إنه الأوعية الدموية بتصير constricted، مضغوطة. فبصير البلد فلو بطيء. فبصيروا كمان مش قادرين إنهم يدخلوا أكسجين لجوا. فالأزمة هو عبارة إنه بصير في over synthesis, over secretion of leukotrienes. Thromboxanes نوع ثاني من الاسم thrombo جاء من كلمة يعني blood clot. They constrict smooth muscles and they are involved. They induce platelet aggregation. With prostacyclins they inhibit platelet aggregation and they are vasodilators. لاحظوا إنه
الفانكشنز تطلع عليها بتقول واو كل واحد له الفانكشن تبعه. طيب اشمعنى؟ وممكن نفس المولكيول بروستاجلاندينز يكون مثلا له two opposite functions. طب ليش؟ لأنه في أنواع من البروستاجلاندينز هاي واحدة. رقم اثنين بيعتمد كمية البروستاجلاندين اللي صار له سكريشن ووين صار له سكريشن، فاحنا عمالنا نحكي على homeostasis توازن اللي موجود عندنا دي اجسام. I'm gonna stop here. محلاتكم لو سمحتوا في قوائم جديدة